السلام عليكم. الحمد لله قضية ديال انور ما تضمصاتش، الحمد لله. هادشي اللي بغاو المغاربة كاملين، حيت ولات قضية راي عام. اللي قتل انور الاخوان كيف ما كنت شاك، انا كنت شاك، هذه دريه عندها 17 عام قاصر. هاد الخبر اللي جبتوه الدراري خبر موثوق 100%، ماشي بحال راكم عارفين دوك القنوات الصرف الصحي. اللي قتل انور دريه عندها 17 عام، قتلاتو بموس، ما حناتش فيه. اذا خاصنا كاملين غنوضوا، الشعب كامل غينوض، ما غيحنش فيها. حتى هي اقل عقوبه اللي خاصها تكون لما دارت الاعدام، المؤبد، باش فهمتيني واحد اخر يتعلم منا، فهمتيني. حنا بغينا لهاد السيدة هادي واخا قاصر جبدوا لها المؤبد من الاخر. والله يرحم لكم الوالدين، هاد الفيديو ديرو كنت رعد. اقل عقوبه يمكن تاخذها هاد السيدة هادي واخا تكون قاصر، ما نرحموهاش، ما ترحمش، مؤبد. الا ما طبقتوش الاعدام، المؤبد، باش واحد اخر يتعلم، فهمتوني. واخا بنادم يكون psychopathe، يكون مريض، غيسمع الاعدام ما غيبقاش psychopathe. باش تعرف، اعدام الاخوان، اعدام، اعدام. ما طبقتوش في حق الاعدام، المؤبد. وتا اللي غطى عليها، واحد كي جا غطى عليها، تا هو المؤبد. هذا راه كثار منا هذا، شوفوا.